عمي سليمان اروح اروح. اسمع، هذه مشري تخدم في القصر. هي هذه راح تسويسيدي هذه. يا حي، واش راح دير هذه؟ هبطي يا طفله. احبطي يا بنتي نعلي ابليس، الانتحار راهو حرام يا بنتي. هو كيتمسخر بيا، ماشي حرام. شكون هذا؟ شكون راهو جا؟ هذا هو. جماعة ما ديروش عليها، الطفلة هذه مهبوله شوية. ريشه حطي ريحي ما ديري في التبهدايل ديالك. انتوما رجال ما تتعاشروش، تتمسخروا ببنات الناس، وكي تحبوا تحاوزوهم تقولوا عليهم هابط. تمسخر بنت الناس ما تحشمش. اختي ما تمسخرت بنت الناس ما والو. تامنوني بلي ما بروميت لها والو الطفلة هذايا. تكذب، بروميت لك. خسارة عليك. انا رجع بكرة بابا نطلع suicider ماشي انتي. وليدو حرام عليك تلعب ب les sentiments تاع الوليات. نقول لكم حاجة، لو كان ما يتزوجش بيا دوك نرمي روحي. لو كان كاش ما يصرى لها تبدا ذنوبها كاع على رقبتك. انت ما تحشمش، ما تحشمش. واش بذنوبها؟ خليني نفهمكم حاجة. ريشه يهديك ربي، كملي روحك وهبطي. دوك روح تجيب الامام وتزوج بك. انا الامام هاولي. راهو. تفضل الشيخ تفضل. يا وليدي رانا سمعنا كامل كي وعدتها، وراه وكيل امرها. وراه العريس. هاولي. العروسة. هاولي. يا وليدي راه قابلت تزوج ب ريشه بنت علي القمري. ريشه بنت علي القمري. ايه راهو قابل. ودرتناوي ودرتناوي.